السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم رجعنا بقصه جديده ديال واحد البنت اللي سميتها ياسمين، اللي غادي يوقع ليها بلان هربان مع صاحبتها سلمى اللي كانت كتقرا معاها في لافاك وجارتها في نفس الحومه. المهم هاد البلان وقع 6 سنين هادي، كانوا هاد الجوج كيقراو في لافاك بجوجهم. سلمى كانت خفيفه بزاف، زهوانيه كل مره مع واحد، وما كانوش كيتحاملوا هي وياسمين. المهم دازت الايام، ياسمين واحد المره في الصباح كانت هي لا فايقه من النعاس باقا مبوقه، وهي تقول لها ما تيسيري جيبي الكومير باش تفطري انتي وخوتك. صافي لبست حوايجها ودارت فولارها، يلا بغات تحل الباب وهي تسمع الدقان. ما حلات لقات واحد المراه كبيره في العمر هي وولدها، وهي تقول لها هذيك المراه سمحي لي بنتي، بغينا غير نسولوك على شي حاجه الله يرضي عليك. ياسمين ظريفه قالت لها مرحبا خالتي سولي، وهي تقول لها الحاجه بغيت نسولك على جارتكم سلمى، بغيناها للحلال لولدي. ياسمين ديك الساعه كانت باقا مبوقه بالناس وحشمانه من المراه وولدها، ما حساتش حتى خرجت لها بالزربه ديك الكلمه ديال الله يعمرها دار. الحاجه فرحات وعنقات ياسمين وقالت لها شكرا بزاف، كانت باينه عاجبه ولدها ولاصقه عليها. المهم مشاو بحالهم، ياسمين عاد بقات كتحاول تستوعب شنو قالت لهم. صافي من بعد ما بقات سمعت عليهم والو، بحكم ياسمين خدات الماستر ومشات خدمت في مدينه اخرى. صافي دازوا العوام، ياسمين كانت جات واحد الويكاند لدارهم وكانت خارجه هي ومال السوق، وغير من الصدفه تلاقات مع ديك الحاجه وهي تجي عندها قالت لها واش عقلتي عليا. ياسمين بقات شحال وهي كتشوف فيها عاد عقلات عليها. وديك الساعه ياسمين اول حاجه طيح في بالها هي انها تسولها على سلمى. جاوبتها الحاجه وهي فرحانه، قالت لها شكرا بزاف، راه تزوجوا والبنت صدقات لهم مزيانه الحداقه والصواب، وراه دابا ولدوا بنيه. واللي صدم ياسمين كثر هو انها قالت لها باللي ما كتحيدش من الجامع هي وياها، وكتحفظ معاها القران ومهليه فيها، وباللي صدقات لهم احسن من داكشي اللي كانوا كيتمناو في مرت ولدهم. وهذا الشيء خوتي اللي كيخليك ما عمرك تحكم على شي واحد غير من داكشي اللي كتشوف عليه. وكنتمنى ان هذه القصه تكون عجباتكم، ما تبخلوش علينا بشي لايك وبارطاج.